الرول ده كان $14 بقى $6 ده $6 ده $6 ده كان $14 وده برضو $4 ده $4 كان $10 بقى $4 زي ما انت شايفين كده ابتدات النهارده ده $16 ده $24 اديداس ديني $14 الشكل اديداس ده $14 جبت صدر دي 10 اطفال
زمن في أبراج. اكتشف جامدة النهاردة نفس الطريقة ده برضه
جاكيت هنا ب 19 دولار. دي جولة النهاردة تانية برضو بنوريكم اسم الجواكت هنا في المحل اسمه برينتل فاكتوري. زي ما انتم شايفين كده ده ده 19 دولار يعني